قلتي لي فارس مش منيح، ما هيك؟ شو بك؟ زعلان. بحبك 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 بحبك. مو قدران يتحمل انه ياسمو عم تتجوز غيره. خلص خالتي خلص، ليش هيك عم تعملي فيني؟ بنتها لسلمى راح توقعه وتخليه يتجوزها. كانت قولي لي وينك؟ لا لا لا، هيدا اخرة المنيح معكم انتم. خلص خلص خلص. الجزء الثاني من ما في. خالتي بدك تشوفيني؟ يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الاخبار على ال MTV.